guys، كيفكم؟ اليوم الفيديو رح يكون عن اللي ما بيحزر ال YouTuber بيخسر. طبعا هاي الفكرة صورناها قبل بمره، فيكم تشوفوا الفيديو هون وبتلاقوه هون. فكرة انه كل وحده منا رح تكون ماسكه مجموعة صور، والصور رح يكون فيها صوره YouTuber، فانا ولانا بدنا نسال اسئلة لبعض لحتى نحزر الصور اللي بايدينا. طبعا هاي اللعبة فيها قوانين، واللي هي اول قانون الجواب لازم يكون ايه او لا، قانون رقم 2 الاسئلة ممنوع تتكرر، والقانون الثالث ممنوع الغش. احكي لحالك طبعا انت حالك. وقبل ما نبلش الفيديو لا تنسوا تعطونا like، تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس، وتضيفونا على مواقع التواصل الاجتماعي اللي هنا انستغرام وتيك توك وسناب شات وفيسبوك، الروابط كلها تحت بصندوق الوصف. وبس يلا نبلش. 1 2 3. اوبا، okay، حجرة ورقة مقص، يلا انا البطلة. هل اللي معي بنت؟ لا. هل ال YouTuber صورنا معه من قبل؟ لا. هل ال YouTuber متزوج؟ نعم. هل ال YouTuber ولد؟ نعم. هل ال YouTuber اللي معي عمره فوق ال 30؟ Yes, I think. Okay، اتوقع. هل اللي معي ساكن بالامارات، عايش بالامارات؟ لا لا. هل ال YouTuber اللي معي تزوج هاي السنة؟ لا. هل ال YouTuber اللي معي محتواه تحديات ومقالب؟ لا. هل ال YouTuber اللي معي بيعمل محتوى مع زوجته؟ لا. اتوقع حزرت انا كمان. Okay. عادي فيني احزر من هلا؟ Okay. هل اللي معي لا بخاف. اتوقع بما انه اغلب ال YouTubers اللي بنعرفهم بيسووا بقناتهم تحديات ومقالب، اغلب اللي بنعرفهم مصورين معنا، فاتوقع اللي معي جو حطاب. مستحيل، قولي والله ما غشيتي. والله ما غشيت. Oh my God، كنت رح اقول هالدور وحياة الله. الحمد لله حزرت. مستحيل. لانه قلت لي ما صورنا مع قبل، والله ما غشيت. No way. بس نحن مصورين مع كل ال YouTubers كلهم كلهم. بدنا ننتقل للصورة الثانية. اوب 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 اوب. مين؟ هل اللي معي مسموح يفوت على حمام النساء؟ ما في. لا. ولد. هل ال YouTuber اللي معي تقدر تحمل؟ نعم. هل ال YouTuber اللي معي من سكان الأردن؟ لا. هل ال YouTuber اللي معي في خاتم بإيده؟ لا. انه كيف يعني خاتم؟ يعني مرتبط؟ نعم. متزوج؟ لا. هل ال YouTuber اللي معي جنسيته سورية؟ نعم. هل ال YouTuber اللي معي عنده اخوات بالمجال؟ نعم. هذا wait، شاب I love you. وسوري. هل ال YouTuber اللي معي اغلب محتواه مع مرته؟ نعم. هل ال YouTuber اللي معي سدرة Beauty؟ لا. هل ال YouTuber اللي معي غيث مروان؟ نعم. السؤال اللي سألتيه اخر شيء انا سألته قبل. انت لا، محتوى مع مرته. هل ال YouTuber اللي معي بيعمل محتوى مع زوجته؟ لا لا صح. بدون ما نراجع. ثواني، سألتيني بس انت المفروض الغلط منك. لا تحسب النقطة. لا طيب بس قصدي انت يعني انت سألتيني، انت المفروض تتذكريني، اذا انت نفسك نسيتي كيف تتذكرين؟ شو ايبو احكم. ايبو احكم. خليها نقطة غير مسجلة لسه لحد ما بدنا نسجلها. بدنا نلغي نقطة كاملة مشان سؤال؟ لا المفروض لا تنحسب. لا. حزرتها يعني. A few moments later. بما اني انا حزرت وعرفت انه غيث مروان، رح اعطي فرصة للانا، بس ما رح تاخذي نقطة. لا باخذها لانه سألت السؤال، اذا حزرت رح اعطيكي تلميح واحد وانت معك انه تحزري مرة واحدة، حزرتي بعطيكي النقطة. Okay. بنصير 2-1. Okay. اذا ما حزرتي خلص باخذ تعطيني نقطة؟ بعطيكي نقطة. Okay. ال YouTuber البنت اللي بايدك انا كثير مقربة منها. لانا محمد؟ Yes. صراحة ما حزرت بتلميح اكثر هيك. انا بعرف ليش، لانه لين مو كثير مقربة من حدا من ال YouTubers. يلا اللي بعدها، يا صرنا الله. 2-1. Okay. انت okay كثير. Okay، قبل شوي انا بلشت فدورك تبلشي. Okay. هل ال YouTuber اللي معي عنده شعر طويل؟ هل ال YouTuber اللي معي عنده على الانستغرام فوق 10 مليون؟ لا. هل ال YouTuber اللي معي تستخدم ميك اب؟ لا. هل ال YouTuber اللي معي، الموضوع صار صعب، سألنا كل الأسئلة بالجولات الماضية. هل ال YouTuber اللي معي، حس حالي هبلة سألت السؤال، مسموح يفوت على حمام الرجال؟ لا. هل ال YouTuber اللي معي عمل عرس بحياته؟ Yes. هل ال YouTuber اللي معي، البنوتة الحلوة اللي معي، من عرايس 2025 أو 2024؟ لا. هل ال YouTuber نشط كثير على اليوتيوب؟ وضحي السؤال أكثر. ينزل كثير فيديوهات على اليوتيوب؟ فهمت إنه قصدي، أعطيني مثلا الفترة السابقة؟ Yes، بيعتبر نشط. هل ال YouTuber اللي معي مشهورة بمحتوى معين؟ يعني هيك هذا المحتوى لهي البنتين؟ لا. هل ال YouTuber اللي معي متزوج شيرين Beauty؟ نعم. يلا بعطيك سؤال زيادة، شايفة أحسن لي؟ هل ال YouTuber اللي معي من عائلة Beauty؟ لا. هل ال YouTuber اللي معي أسامة مروة؟ نعم. يا جماعة. رغدة. يا جماعة. رغدة. يا جماعة أنا فزت. انا في زيت. Okay رغدة توقعت اعرف، انا اسفة يا رغدة، بعرف انه املك خاب فيني يعني، بس بحبك. انا ماسكه حالي كل الوقت بدي اقول انه ما شاء الله ما احلاها ما شاء الله، بس قلت ما بتعرف انه بنت. صرنا اثنين. اثنين. okay. هل ال YouTuber اللي عندي عنده متابعين بالانستغرام فوق ال 11 مليون؟ نعم. صورة وضحت. هل ال YouTuber اللي عندي عنده لحية؟ لا. هل ال YouTuber اللي عندي شعره طويل؟ هل ال YouTuber اللي معي الانستغرام profile picture لونه برتقالي؟ لا. هل ال YouTuber اللي معي ظهورها على المجلات كتير؟ ايه. هل ال YouTuber اللي معي نارينز Beauty؟ صح؟ لا انا بعرف. صح صح. وين؟ انا صح بعرف. صح. اللي معي نور ستارز. خلص قبلك. wait والله انا عم انا بعرف انه نور ستارز والله. okay guys، هلا رح نكمل والنتيجة كانت 3-2. فهاي باقي كم جولة وبدنا نشوف مين الفائز النهائي. رح اسال. 1 2 3. okay. هل ال YouTuber اللي معي من نفس بلدي؟ لا. هل ال YouTuber اللي معي مرتبط؟ لا. هل ال YouTuber اللي معي بيلبس فستان؟ لا. هل ال YouTuber اللي معي بيلبس خاتم الماس؟ لا. هل ال YouTuber اللي معي صورنا معه من قبل؟ yes. هل ال YouTuber اللي معي اكثر منصة متفاعل عليها هو الانستغرام؟ نعم. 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 هل ال YouTuber اللي معي بيعمل برامج كتير على اليوتيوب؟ yes. هل ال YouTuber اللي معي مصطفى محمد؟ لا. هل ال YouTuber اللي معي نشيط؟ yes. عبد الله. توقعت نشيط، ليش؟ لانه شاب وغير سوري بيعمل كتير ومصور برامج. معنا. yeah. اخر شيء توقعت برنامج لانه بصور معنا، يعني قليل اللي مو سوريين وبصوروا معنا صراحة. 4-2. 4-2، لسه معي فرصة أحسن الوضع. معك فرص. ماشي، يلا. 1 2. okay. okay. wait، هل ال YouTuber اللي معي، في عندي سؤال creative أفكر، بيقدر يرتبط ببنت؟ لا. ما بيقدر يرتبط ببنت، ماشي. هل ال YouTuber اللي معي يلبس كعب؟ yes. هل ال YouTuber اللي معي جنسيته أردنية؟ لا. هل ال YouTuber اللي معي شعره طويل؟ طويل. yes. هل ال YouTuber اللي معي ساكنة بالبلد اللي هي منه؟ لا. ما حدا ساكن بالبلد اللي هو منه. هل ال YouTuber اللي معي من البلد اللي رح نسافر عليها قريبا؟ yes. هل ال YouTuber اللي بإيدي ساكنة ببلد أجنبي؟ نعم. هل ال YouTuber اللي معي روزا؟ yeah. بصير. روزا. وين في شيء غلط؟ هي بتعرفها، هي اختارتها لأنه اقسم بالله اني نسيانه كل شيء بعته. ما لهالدرجة، ما شو. وعلى فكرة مسحتها، مو من الاشياء اللي ضفتهم، هلا تذكرت. okay. هل ال YouTuber اللي معي بيلبس بدلة؟ yes. هل اللي معي بتحط اظافر او مناكير؟ لا. هل ال YouTuber اللي معي معاه جواز سوري؟ لا. هل ال YouTuber اللي معي بنطلع معه كتير؟ لا. هل ال YouTuber اللي معي كان عريس بالفترة الماضية؟ هل ال YouTuber اللي معي ساكن بنفس دولتنا؟ نعم. هل ال YouTuber اللي معي من السعودية؟ yes. هل ال YouTuber اللي معي بحب وحدة؟ لا. لا. هل ال YouTuber الذي معي لديه أخ توأم؟ نعم. هل ال YouTuber اللي معي مصطفى محمد؟ لا. هل ال YouTuber اللي معي عبد العزيز بكر؟ لا. كيف مو عبد العزيز وعنده أخ توأم سعودي؟ جربي كمان، حزيري، حاولي حاولي تعصري مخك أكثر. جربت كثير الإجابة. أنا ما بعرفه، مستحيل. بلا. طيب صح، فكرت لأني جبته. yeah okay، لا أنا فازت. أنا مين معي؟ أنس الشايب. so أنا وياكي جايبين عبد الله؟ yeah. عبد الله عند الاثنين. yeah أنا هيك حطيت لهلا 6-2. I think إنه ما ضل أمل لين تفوز، بس يلا بنلعب عادي، آخر وحدة. أوبا. طب ماشي، عندي تحدي، إذا جبتيها بعطيك 4 نقط، بتصيري قدي تعادل، يا تعادل يا أنت خسرانة، بس بتفوزي علي. هل ال YouTuber الذي معي عنده شنب؟ لا. هل ال YouTuber اللي معي بيلبس ملابس نسائية؟ لا. هل ال YouTuber اللي معي أكبر مني ولا أصغر مني؟ أكبر، أكيد أكبر مني. مش أكبر منك. هل ال YouTuber اللي معي محتواه أو أغلب محتواه بيكون مع جماعة ولا لحاله؟ okay، مو لحاله. هل ال YouTuber اللي معي محتواه كوميدي؟ لا. هل ال YouTuber اللي معي نحن بنعرف معرفة شخصية؟ نعم. هل ال YouTuber اللي معي التقينا فيه من قبل؟ Yes. هل ال YouTuber اللي معي صور معنا أكثر من مرة؟ نعم. هل ال YouTuber اللي معي عائلة beauty؟ هل ال YouTuber اللي معي هل هدول أكثر من 3 مرات على الانستغرام reels أو post؟ نعم. هل ال YouTuber التي معي مخطوبة؟ إنه خطبت سابقا، خطبت؟ هل هذا ال YouTuber بنشوفه بأغلب الأعراس، مع إنه إحنا بأغلب الأعراس؟ نعم. هل ال YouTuber التي معي عندها قناة خاصة على اليوتيوب، خاصة فيها وحدها؟ Yes yes. وحدها. Yes yes yes. هل هذا ال YouTuber محتواه على ال reels أو البوستات اللي بالانستغرام مفيدة، معلومات يعني؟ لا. هل اللي بإيدي عراقية؟ هل اللي معي صغير بالعمر؟ لا. ال YouTuber التي معي تعيش في المنطقة التي يوجد فيها برج خليفة؟ أتوقع yes. ما بعرف. ايه. هل اللي معي سوري الجنسية؟ لا. هل ال YouTuber اللي معي آياتي؟ Yeah. Wait، ثواني بدي اشوف اللي معي انا هلا. آخر سؤال مكرر عدي. اخر سؤال، يلا معك اخر سؤال. يعني معك اخر سؤال ومعك تحزري. 5 4 3 2 1. هل اليوتيوب ساكن بالامارات؟ نعم. ساكن بالامارات؟ نعم. يلا معك تخمني واحد. Okay. اسلام. Oh my God، لين توقعتك تعرفيه فورا. اول شيء قناة اليوتيوب هو بغني، والشيء اللي يميزه شعره. اليوم يا جماعة بهذا الفيديو بتعرفوا انا دائما سقط جسر لين. بس هذا التحدي ما بعرف ليش هيك، يعني ما بعرف شو صار لي لحتى ما قدرت افوز فيه. انا بلشت بالخساره متقدمة عن لانا، عن لانا انتم بتعرفوا. نعم. بلشت بالخساره من وقت صوره نور ستارز. انا كنت بعرف نور ستارز، بس انا كنت اعطي فرصة اكثر لنانا ونطول الاسئلة، فهي دغري حزرت نارين، وانا كنت بعرف نور ستارز من اول سؤال يعني، فمن وقتها أنا هون اجتني الوشة. وبنهاية هذا الفيديو حابة أقول لكم إنه أنا الفايزة، وإن شاء الله يا رب هيك بالأيام الجاية لين بتفوز، وهيك يعني الحياة بتصير أسهل وأسهل. وبنهاية هذا الفيديو لا تنسوا تعطونا like، تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس، وتضيفونا على مواقع التواصل الاجتماعي اللي هن انستغرام وتيك توك وسناب شات وفيسبوك، الرابط كلها تحت بصندوق الوصف. وبس، bye.